طبعا هذا الشغل مالتي هنا بالسويد، مال بوتات. طبعا هذا كله شغلي، اني اعرف الشركات اللي مشتغلها. هاي شركات سويدية دنماركية. طبعا هذا كله شغلي، هذا أنا أعرفه وعندي بالصفحة مالتي. طبعا كله شغلي أنا مشتغله. هذا هاي ذني مال بوتات، هذا شغلي كله. طبعا هذا ألمنيوم، اشتغلته ألمنيوم، واكو اشتغلته steel ابو ال 25 ملم. طبعا rust free، هذا ألمنيوم وهذا steel، هذا steel، هذا rust free. هذا كله شغلي. طبعا انا عندي صفحة باليوتيوب تقدرون تشوفون الشغل مالتي كليته موجود. طبعا هذا كله. وهاي ال stege تحمينا الدرج، هذا الدرج هذا كليته، هذا كله انا مشتغله. كله سويدي ودنماركي الصناعة. طبعا يسوون همينة تصدير لبعض الدول. طبعا يلا تحياتي لكم، محمد الحداد.